بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في يوميات أفكار وأكلات لولو. يا رب تكونوا بخير إن شاء الله. النهاردة هعمل لكم جولة في مطبخي البسيط المتواضع الصغير جدا، يعتبر أصغر مطبخ على اليوتيوب أو أصغر مطبخ هتشوفوه. بس بالله عليكي قبل ما تدخلي حطي لايك واشتركي في القناة وفعلي الجرس عشان توصلك كل الإشعارات الجديدة. طبعا انا لولو صاحبة قناة افكار واكلات لولو. طبعا في ناس كتير منكم عارفاني. القناة القديمة خلاص ما بقتش موجودة معايا، خلاص انا بعتها وعملت القناة دي، وكنت عاملة الجولة دي معاكم قبل كده، بس انا قلت اعيدها معاكم تاني في القناة الجديدة بقى، علشان الناس الجديدة والناس اللي هتدخل معايا لأول مرة تعرف يعني المطبخ اللي بعمل لكم فيه الاكلات والكلام ده. انا مطبخي مع انه صغير جدا، بس الحمد لله انا راضيه ومبسوطه بيه جدا، وبعمل فيه احلى اكلات يعني الحمد لله. بس بالله عليكم شجعوني وحطوا لايك علشان القناه تكبر بيكم. اول حاجه اهو دي ستارت المطبخ كده. هندخل بقى كده ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. هو مطبخ بسيط خالص وصغنون جدا جدا جدا. بصي اول ما تدخلي كده اهو، بصوا حتى انا الصواني بتاعتي بتاعت الاكل كده اللي بنحط عليها العشاء والفطار والحاجات دي، وبخرط الملوخيه ومش عارفه ايه. وفي كرسي صغنون كده انا حاطه عليه مفرش جلد كده، ده بصفي عليه المواعين، يعني بحط عليه المواعين الالومنيات والحلل اللي بتعوز تتصفى، واحط فوطه كده تحتيه بقى حتى الجواريف اللي بكنس بيها، وعلبه فيها سلك المواعين. و... وهنا في تربو كده. التربو ده انا حاطه عليه البراد، الهون، المعالق، الشوك، السكاكين، كل الحاجات اللي بستخدمها في الطبخ حطاها كده على عامله دي خشبه كده اهو، حطاها كده خشبه، وحط عليها مفرش، وحط عليها حته الرخامه دي علشان احط عليها الحاجه، ولاغيه اول رف في التربو، يعني حاطه دي بتاعت الحاجات السخنه ساعات بحط عليها. التربو فيه ايه بقى؟ التربو فيه في ملح وفلفل اسود وكمون والطحينه، السمنه، العسل الاسود، العسل الابيض، مش عارفه ايه الحاجات دي كلها، برطمانات كده بحتاجها فحطها كده قدامي، برطمان فاضي مش عارفه ايه بحطه كده. وتحت الرف اللي بعديه واللي بعديه حاطه فيهم طقم الحلل اللي هو التيفال ده او الماربل ده. ده اللي بشتغل فيه اليومين دول، فهو ده حاطاه جنب ايدي كده علشان يبقى سهل الاستخدام على طول. الطقم بالصينيه بتاعته بالطاسه بكله بستخدمه صراحه، واستغنيت عن كل اللطقم اللي عندي بصراحه. الطقم ده حلو جدا، يعني على قد سعره جميل جدا اهو. انا بستخدمه بقالي سنه تقريبا، وبسم الله ما شاء الله عليه زي الفل. جنبه بالظبط هنا باب الحمام. في ناس في اول الجوله لما عملتها المره اللي فاتت قالوا لي يا لولو مش هينفع دول قدام الحمام وكده. ما انتوا ما فيش مكان يا جماعه، وباب الحمام مقفول على طول اصلا يعني، فما عنديش مكان. هنعمل ايه؟ ما فيش، هحط حاجتي فين طيب؟ ده انا يعني عايزه اقول لكم ان انا يعني مستغليه كل شبر فيه لان هو صغنون جدا. فوقيه بقى عامله العلاقه دي انا كنت عملتها معاكم في القناه القديمه، طريقتها انا اللي عاملاها بايدي يعني. بحط فيها الكياس، بحط فيها شنطه العيش، شنطه السوق، كده يعني. فوط المطبخ كل حاجه بحطها فيها، وفوقيها كده العلاقه دي بتاعت مناديل المطبخ، بس هي خلصانه دلوقتي يعني. بصوا جميله، فكرتها حلوه جدا، ومتعلقه على الحيطه مش واخده اي مساحه، ومعلقه جنبها كده فوطه المطبخ اللي بمسح فيها ايدي. وفوقيها بالظبط ضرفه دولاب مطبخ، ضرفه واحده كده حاطه فيها بصوا يعني الحلل والألمونيا اهي، وكم بلاستيكه كده برضو الحاجات اللي بستخدمها عشان تبقى جنب ايدي، علشان انا عندي دولاب تاني حاطه فيه بقى الاجهزه الكهربائيه، وحاطه فيه بقيه المواعين والكلام ده، بس حاطاه جوه جنب الغساله في الجيب اللي جنب الغساله اللي في اوضه النوم، علشان ما عنديش مكان في المطبخ. اهو الجزء ده كده اهو. بعد كده هلفلكوا بقى ده الجزء كده اول ما بتدخلي، هلفلكوا بقى كده في ايه بقى كده على الحيطه الناحيه دي، في رشاقه المواعين وجنبها رشاقه كمان. كنت الاول معلقه الرشاقه الاستانلس دي في الجوله الاولانيه خالص للناس القديمه معايا. جبت الرشاقه دي جديده وعلقتها كمان عشان ايه؟
يكفوا حاجتي، اصل حاجتي كتير جدا ومش عايزه اطلع كل شويه من المطبخ اجيب من بره من الدولاب اللي بره. فاكتر الحاجه اللي بستخدمها حطها قدامي في الرشاقتين كده. في ناس هيقولوا لي يا لولو زحمه وشكلهم مش حلو، بس هنعمل ايه يعني، احنا بنستغل كل نقطه. ده انا حتى بصوا عامله العليقات دي، كنت عاملاها في فكره معاكم، عليقات الستاير دي معلقه فيها بصوا المجات والكوبايات الشاي اللي بنستخدمها كل يوم، علشان العليقه اللي كنت بحطها هنا على الرخامه واخده مكان، وانا هي يا دوب حته الرخامه دي لا ما تجيش 40 سنتي. دي اللي بشتغل عليها، دي اللي بنضف عليها خضاري وبعمل كل فيها عليها كل حاجتي. فيعني حاولت استغل كل فتفوته فيه. اهو يبقوا الرشاقتين كده واخدين حاجتي، ومعلقه كمان الكوبايات اهو. وحته الرخامه الصغنونه دي زي ما قلت لكم بشتغل فيها. والحوض اهو طبعا حاطه الصواني وراه والقطاعه بتاعه الخضار وكده. وكمان بصوا معلقه البتاعه بتاعت الصابون والفرش وليه في المواعين الاسبونشات كده معلقاهم اهم بمسمارين كده ومعلقينهم عشان ما ياخدوش برضو مكان، لان مفيش حاجه حته على الرخامه تحطي فيها. تحت الرخامه بالظبط بقى في تربو حاطه عليه رخامه، وحط عليه القطعة الصوف دي انا كنت شغلاها كروشيه يعني، عشان برضو لما يقع مية من دي هنا ما تقعش وتدخل في التربو. الحتة الصوف دي بتشرب المية على فكرة، لان حتة الرخامة صغنونة ما ينفعش يتعمل لها حروف ولا اي حاجة من الحاجات دي. وما ينفعش اعمل هنا ستارة، انا كنت اشتريت ستارة بس ما عرفتش اركبها. ليه بقى؟ علشان باب البوتاجاز، الستارة هتبقى قريبة من البوتاجاز جدا، لو ولعتيه ممكن لا قدر الله تعمل مشكله كبيره يعني، فمش هينفع. ومش هينفع اقفل تحت الحوض برضو، عشان باب البوتاجاز بصوا بيتفتح تحت الحوض، الباب بيتفتح تحت الحوض فما ينفعش خالص يعني. فهي ما تنفعش غير كده. التربو ده بقى نافعني جدا، حاطه فيه بصوا الرخامه دي بتاعته حلوه قوي برضو، بنزل عليها الاكل وبحط عليها حاجتي. بصوا حاطه الزيت والخل، برطمان العسل ابو شمعه في علبه، اللهلوبه، الزيت القديم اللي بحوشه اعمل بيه صابون، علبه جبنه، علبه مخلل، مش عارفه ايه، كل ده بحطه هنا كده. وبنزل من هنا على هنا سهله جدا. التربو ده فيه ايه بقى يا لولو؟ بصوا التربو ده فيه كل خزيني بقى، بهاراتي، بقولياتي، كل حاجة الفيجيتار، البقوليات، الفريك، اللوبيا، الفاصوليا، كل حاجة. البهارات كلها بأنواعها، المشروبات كلها بأنواعها. واخر درج ده فيه بقى الكياس بقى، اكياس الملح، اكياس الدقيق، بواقي بهارات، بواقي الاسبونشات الجديده، الاسترتش، الفويل، الحاجات دي كلها حطها في اخر درج. والادراج دي كلها انا مليها برطمانات، كل دي برطمانات، اللي برطمان عسل واللي برطمان صلصه واللي برطمان بتاع اي حاجه، بغسله وانضفه واحط فيه حاجتي. ما بيجرالهاش حاجه يا لولو، لا، وسهله جدا في ايدي وبجيبها. اللي بخاف عليه بحطه في التلاجة. وفي الشتاء بقى ما بنعاش هم اي حاجه من الحاجات دي كلها. الحاجه ما بيجرالهاش حاجه، بالذات البرطمان الازاز ده بيحفظ الحاجه كويس جدا. بحط فيه كل خزيني وكل حاجتي وقريب من ايدي جدا. ما عدا الرز بس، هو انا بحط الرز في جردل كبير كده، بحطه بره المطبخ يعني. هنا بقى كده بعد ما وريتكم بقى الحته دي، وده الباسكت بتاع القمامه اعزكم الله مقفول كده اهو، حطيها تحت الحوض كده عشان يبقى قريب مني. في بقى البوتاجاز بتاعي كده اهو، البوتاجاز بتاعي نوعه ايكوك اهو. كنت عملت لكم فيديو زمان اول ما اشتريته، هو عندي بقاله 4 سنين او 5 البوتاجاز ده. انا جيت بيه الشقه دي، كنت جايباه جديد مثلا بقاله سنه او سنه ونص. طبعا المطبخ ده ما كانش عايز البوتاجاز ده، كان عايز بوتاجاز 4 عيون لغايه هنا، وكان فيه رخامه هنا قصاد دي كده اهي. بصوا حتى العلامه بتاعتها في الحيطه اهي. رخامه كانت تنفعني برضو طويله تاخد حاجات كتير وكده لو كان البوتاجاز صغير، بس احنا جينا ندخل البوتاجاز ما عرفناش فشلنا الرخامه عشان ندخله. وما كنتش اقدر الصراحه ابدل البوتاجاز او ابيعه واجيب واحد صغير، كنت هخسر فيه لاني كنت شاريه لسه جديد. وانا كنت بحبه ونفسي فيه وكده، فما قدرتش افرط فيه بصراحه. فعلشان ندخله كسرنا الرخامه. اثرت معايا في حاجات بس مش مشكله يعني، البوتاجاز برضو ايه، الكبير بينفع والفرن الكبير بينفع وكده. فقلت مش مشكله واديني بأقلم نفسي وخلاص. اهو ده البوتاجاز كده حطاه هنا. تعالوا بقى الناحيه التانية كده، معلش هتسامحوني بقى في التصوير لان بصوا يعني المكان ضيق جدا. معلقه بقى ايه طقمين البهارات دول، واحد كده اهو فيه الشاي والسكر وفوق بهارات، وده برضو علب فيها بهارات اللي بستخدمها. 2 علقتهم كده تحت الشفاط اهو، وفتحه التهويه بتاعه الغاز اهو.
وهنا بقى معلقه حاجات بسيطه خالص، الطاسه، الكنكه، المصفى، البتاع اللي بطلع بيها الحاجات المقليه. يعني حاجات بسيطه كده بستخدمها استخدام يومي. انا مخليها كل الحاجات اللي بستخدمها كل يوم قريبه من جنب ايدي. هي ممكن تكون شكلها مش حلو او عامله لكم كركبه، بس الصراحه ما اقدرش استغنى عنها، وما اقدرش كل ما ادخل ما عاوزه اعمل حاجه اطلع بره اجيبها. انا يعني حاطه هنا في المطبخ كل الحاجات اللي بستخدمها. اهو ده في الجزء ده كده اهو. هو المطبخ طويل ورفيع، وفي الارض بقى فرشه السجاده دي اهي، ودي كده على باب المطبخ، وعامله الستاره دي اهي من جوه كده. تعالوا بقى اوريكم نظره عامه كده. بصوا هو مطبخ صغنون وما فيهوش تفاصيل كتير، يعني ما فيهوش تفاصيل خالص يعني اهو، بس واخد كل حاجه. وصراحة صراحة يعني مريحني جدا في الوقفة. هو صح ما بياخدش غير نفر واحد يقف فيه، بس بصراحة مريحني في الوقفة، وبعمل فيه كل شغلي وكل حاجتي ومكفيني والله، وبعمل فيه حاجات حلوة جدا اهو. لو وصلتي بقى للنقطة دي بالله عليكي حطي لايك. ولو انتي مطبخك صغير وزعلانة ومش مبسوطة كده، شوفي مطبخ لولو الصراحة وما تزعليش وافرحي جدا يعني. احمدي ربنا ان انتي عندك مطبخ. في ناس كتير ما عندهاش، وفي ناس كتير ما عندهاش بيوت اصلا وعايشة في الشارع وعايشة في الخشب في الخيم. فاحنا الحمد لله عندنا 4 حيطان ساترنا، وعندنا مطبخ وبوتاجاز وحوض اهو، بنطبخ وبنروق على نفسنا احنا وعيالنا. فالمفروض نبقى مبسوطين جدا، وربنا يوسع عليا وعليكم يا رب. والنهارده صغير بكره يبقى كبير. يعني انا كنت عايشه في شقه ايجار، بعد كده الحمد لله ربنا كرمني بشقه تمليك، صحيح صغيره شويه، بس الحمد لله فضل ونعمه، احسن ما حد يخبط عليا ويقول لي هاتي الايجار. صح ولا ايه؟ الحمد لله في نعمه. النهارده ممكن تكون صغيره بكره تكبر، يعني عادي، الدنيا ما اتبنتش في يوم واحد اهو. شجعوني بقى بالله عليكم وحطوا لايك واشتركوا في القناه. تعالوا اوريكم بقى كمان بقيه حاجات المطبخ انا حطاها فين اهو. بصوا الجيب اللي بقول لكم عليه في اوضه النوم، انا حاطه فيه الديب فريزر والغساله وسبت الغسيل. ممكن الاضاءه تكون وحشه قوي، معلش تسامحوني بقى عليها عشان هنا مفيش اضاءه. وحتى جنبه اهو دولاب المطبخ. بصوا حاطه عليه رخامه، وحاطه عليه فازه وحاجات برضو عشان يبان شكله حلو ان هو مش دولاب مطبخ وكده اهو. بصوا حاطه في حاجتي برضو، بقيت حاجتي اهي بتاعه المطبخ، بدخل اجيبها بمنتهى السهوله. المبشره بقى والخلاط المضرب الكبه، الاجهزه الكهربائيه فوق، وتحت بقى الزيت والمبشره واللبانه وبلاستيكات بقى، وعلب التلاجة والعلب المنظمات اللي بحط فيها حاجات في التلاجة، عصارة البرتقال، ازايز الولاد، الصاجات، مش عارفه لامم لي حاجات كتيره الصراحه. يعني لامم لي حاجات كتير قوي، بدخل اجيبها من هنا بمنتهى السهوله. بصوا الرفايع دي بقى طبعا موجوده في كل بيت بقى، المدق، المكاييل، مخرطه، فرش التنظيف، قطعه تفاح، النشابه، مش قطعه المخلل. بصوا حاجات كتير كده موجوده يعني في كل بيت. برضو بدخل اجيبها لما بعوزها من الادراج من هنا، سهله جدا. وبرضو هنا في سكاكين، في الهراسه، في القطاعه دي المباشر، مقصات بقى، المقاور، المقشرة اللي بحاجات اللي بتقشر، بتاع المعمول، مضرب المعمول. بصوا يعني كل حاجتي حطاها كلها هنا وهنا اهي. ولما بعوز الحاجة بدخل اجيبها عادي بمنتهى السهولة، ما عنديش مشكلة خالص، علشان الحاجات دي ملهاش مكان في المطبخ، والدولاب ده ما يدخلش في المطبخ. وانا عندي كمان ظرف الدولاب زي اللي وريتكم فيها الحلل الحلل الالومنيا والحاجات المتعلقه في المطبخ عاليه دي، عشان ما تبقاش ملطش اللي طالع واللي داخل. عندي واحده زيها معلقاها في الحمام برضو عاليه كده، حاطه فيها برضو حاجات ومستغلياها يعني، علشان برضو ايه المكان ومساحته، فمستغلين كل نقطة فيه. وبصراحة الترتيب مهم جدا، وانك تستغلي كل حتة مهمة جدا. ان شاء الله لو عجبكم فيديو المطبخ ده والترتيب ونظامه، هوريكم برضو نظام الشقة، واوريكم هي صغنونة ازاي وانا مرتباها ازاي ومستغلة كل نقطة فيها، واخدة عفش كامل، يعني عفش شقة كامل قاعدين ومستريحين فيها الحمد لله. ازاي يعني. بس بالله عليكي اشتركي في القناة وفعلي الجرس عشان توصلك كل الاشعارات الجديدة، وحطي لايك. سلام عليكم.